السلام عليكم، معكم حفظان يوسف. وفي هاد لا فيديو غادي نشوفو لا دوزيام بارتي ديال لو ديفلوبمون. واول حاجه غادي ندويو عليها هي لي تيوري اكسبليكاتيف ديال لو سو ديفلوبمون. بزاف ديال لي زيكونوميست و لي تيوريسيان حاولوا انهم يشرحوا الاسباب اللي كتخلي واحد لو بي انه يكون عايش في واحد لا سيتوياسيون ديال لو سو ديفلوبمون. وكنلقاو انه كاين دي تيوريسيان اللي قالوا ان لو سو ديفلوبمون راجع لاسباب داخليه، وكاين دي تيوريسيان وحدين اخرين اللي قالوا انه راجع لاسباب خارجيه، وكاين اللي قالوا انه راجع لاسباب انترن و اكسترن في نفس الوقت. وغادي نبداو بلي تيوريسيان اللي قالوا ان لو سو ديفلوبمون السبب ديالو هو لي فاكتور انترن. اول تيوريسيان غادي ندويو عليه هو روستوف، واللي جاب واحد لا تيوري اللي سماها لو غوطار دو ديفلوبمون، واللي كيفسر فيها لو سو ديفلوبمون على انه ما هو الا واحد تاخر ديال لو ديفلوبمون. وبالنسبه ليه كاع الدول يقدروا يحققوا لو ديفلوبمون، ولكن كتبقى مساله ديال الوقت. وهذا الوقت الفاصل ما بين لو سو ديفلوبمون ولو ديفلوبمون كيمروا فيه الدول بخمسه ديال المراحل. المرحله الاولى واللي هي لا سوسيتي تراديسيونيل، وفي هذه المرحله كتكون الدوله كتعتمد على لو سيكتور بريمير، يعني الفلاحه والصيد البحري. وحتى هاد لو سيكتور ما كيكونش ديفلوبي وما كيكونش عندهم معدات وتقنيات متطوره. والطبيعه ديال المنتوجات اللي كيعتمدوا عليها المواطنين في التبادلات التجاريه ديالهم كتكون جايه من هاد لو سيكتور بريمير. المرحله الثانيه واللي هي لو بري ديكولاج، وفي هاد المرحله كيبدا يبان واحد التطور والتحول في لو سيكتور بريمير، وكيبدا يعرف واحد لافونسمون تكنولوجيك اللي كيخلي لا برودكسيون لا برودكتيفيتي يطلعوا، وكيبداو المنتوجات المحليه يتصدروا على برا. المرحله الثالثه واللي سماها لو ديكولاج، وفي هاد المرحله الدوله كيكون ولا عندها واحد لو سيكتور بريمير ديفلوبي، وكيقد يبيع المنتوجات ديالو على برا. وكيبداو يبانو استثمارات في لو سيكتور اندستريال واللي كيبدا يديفلوبا حتى هو، وكيكون اهتمام بالاخص في لي زاندستري اللي كيكون عندهم ان افي دونطرينمون، واللي كيقدروا يجروا معاهم بزاف ديال لي زاندستري اخرين. وهذا الشيء اللي كيخلي لو طو دو كرواسونس ولو طو دانفيستيسمون في هاد المرحله يكونوا طالعين. المرحله الرابعه واللي سميتها لو بروغري فيغ لا ماتوريتي، وفي هاد المرحله كيزيدوا يطلعوا لي زانفيستيسمون ولي زاندستري اللي بدات بهم الدوله وصلوا لين فاز دو ديفلوبمون وكيزيدوا يكبروا. ولي زاندستري نيسونت كيبداو يعرفوا واحد لو ديفلوبمون غابيد وكيوليو كيعتمدوا على دي تكنولوجي ديفلوبي، ولو بيي كيبدا يدير بلاصتو في ليكونومي انترناسيونال. المرحله الخامسه واللي كتسمى لير دو لا كونسوماسيون دو ماس، وفي هذه المرحله كتولي الدوله معتمده اكثر على لو سيكتور سكوندير و تيرسيير، ولو ريفوني ديال لي ميناج كيطلع. وهادشي اللي كيخليهم يطلعوا من لا كونسوماسيون ديالهم، وكيبداو يقلبوا على انهم يلبيو الحاجيات ديالهم الغير اساسيه. ثاني تيوريسيان غادي ندويو عليه هو نيركس، واللي قال لنا ان لو سو ديفلوبمون يدو على فيبليس دو ريفوني اي على بوفروتي، واللي سما لا تيوري ديالو بلو سيركل فيسيو دو لا بوفروتي. هاد لا تيوري اللي كتقول لنا انه كاين ثلاثه ديال العوامل اللي كيخليو واحد لو بي يبقى غارق في لو سو ديفلوبمون، واللي هما لا فيبليس دو ليبارن، لا فيبليس دو لانفستيسمون و لا فيبليس دو لا برودكسيون. وهنا هاد ثلاثه ديال العوامل مرتبطين مع بعضياتهم. فملي كتكون واحد الدوله سو ديفلوبي لا برودكسيون ديالها كتكون هابطه، وهادشي اللي كيخلي ان لي زونتربريز ولا حتى لي ميناج ما يديروش ليبارن، حيت لي ريفوني ديالهم يلاه كيكفيوهم في لا كونسوماسيون. وهنا ليبارن كيكون قليل وما كيكفيش باش هاد لي زاجون ايكونوميك يديروا لانفستيسمون. وإلا ما كانش لانفستيسمون لي زونتربريز ما غاديش يقدروا يطلعوا من لا برودكسيون ديالهم، و اوتوماتيكمون لا كرواسونس كتكون حتى هي هابطه. وهادشي اللي كيخلي هاد لي بي كيبقاو يدوروا في واحد لو سيركل فيسيو. نمشيو دابا لي تيوريسيان اللي قالوا ان لو سو ديفلوبمون اي دو او فاكتور اكسترن. اول واحد غادي ندويو عليه هو سمير امين، ولا تيوري ديالو اللي سماها لي رابور سونتر بيريفيري، واللي كيعتبر ان لي بيي دو بيريفيري هما لي بيي سو ديفلوبي ولي بيي دو سونتر هما لي بيي ديفلوبي. وقال ان لي بيي دو سونتر كتربطهم واحد العلاقه سياسيه واقتصاديه مع لي بيي سو ديفلوبي، واللي كتخلي ان لي بيي دو سونتر مطبقين واحد لا دوميناسيون على لي بيي دو بيريفيري، وان هاد العلاقه اللي مبنيه على المصلحه ديما في الصالح ديال لي بيي ديفلوبي اللي هما لي بيي دو سونتر. ثاني تيوريسيان هو ايمانويل، ولا تيوري ديالو ديال ليشونج انيغال، واللي كيعتبر ان لي بيي ديفلوبي اكسبلوات لي بيي اون ديفلوبمون. وهذا الشيء كيبان في التبادلات التجاريه ديالهم، حيت كنلقاو ان لي بيي اون ديفلوبمون كيصدروا المواد الاوليه
اللي كتكون عندهم une faible valeur ajoutée وكيستوردوا دي برودوي à forte valeur ajoutée بحال لي ماشين و لي فواتور. وهذا اللي كيتعتبر واحد ليشونج كي انيغال وكيخلي ديما لي بيي سو ديفلوبي عندهم عجز في الميزان التجاري ديالهم وكيخليهم يزيدوا يغرقوا في لو سو ديفلوبمون. كنمشيو لا ديرنيير تيوري اللي كنلقاو فيها دي فاكتور انترن اي اكسترن. هاد لا تيوري ديال فرانسوا بيرو واللي سماها لا تيوري دو بلوكاج واللي قال لنا ان لو سو ديفلوبمون كوريسبون ا ان بلوكاج دو لا كرواسونس وانه الا كانت واحد الدوله سو ديفلوبي راه هادشي راجع للمشاكل الداخليه والخارجيه واللي كيبلوكيو ليها لا كرواسونس ديالها. اول فاكتور انترن هو لو دواليزم ايكونوميك واللي كنقدروا نشرحوه بليكزيستونس ديال دو سيكتور، ان سيكتور كي مودرن et ان سيكتور كي كلاسيك. ولو سيكتور مودرن ما كيقدش يلعب الدور ديال القاطره ولا لو لوكوموتيف اللي غادي يجر معاه لي زوطر سيكتور واللي كيكونوا دي سيكتور تراديسيونيل ولا انفورميل وما كيعتمدوش على لا تكنولوجي و لينوفاسيون. ثاني سيكتور انترن هو لا ديزارتيكولاسيون دو ليكونومي واللي نقدروا نشرحوه بليكزيستونس ديال دو سيكتور، ان سيكتور مودرن واللي لا برودكسيون ديالو كتكون موجهه للسوق الخارجيه و ان سيكتور كلاسيك واللي لا برودكسيون ديالو كتكون موجهه للاستهلاك المحلي. فيما يخص لي زاكتور اكسترن كيقول لنا انه لو سو ديفلوبمون راجع لا ديبوندونس فينانسيير كوميرسيال تكنولوجيك و بوليتيك ديال لي بيي سو ديفلوبي واللي كيلقاو راسهم مرغمين انهم يديروا لامبورطاسيون ديال لي برودوي ا فورت فالور اجوتي حيت ما يقدوش يديروا ليها لا برودكسيون ومرغمين على انهم يتسلفوا باش يديروا واحد ليكيليبر بودجيتير و كوميرسيال. دونك هادو هما لي زيليمون انترن و اكسترن واللي كيديروا ان بلوكاج دو كرواسونس. دونك هنا كنكونوا سالينا لي تيوري اكسبليكاتيف دو سو ديفلوبمون وكندوزو لي استراتيجي سيكتوريال دو ديفلوبمون. فهاد لابارتي غادي ندويو على لي استراتيجي اللي يقدو يتبعوهم لي بيي سو ديفلوبي باش يوليو دي بيي ديفلوبي. وهنا عندنا جوج ديال الانواع ديال لي استراتيجي، لي استراتيجي اندستريال و لي استراتيجي اغريكول. نبداو بلي استراتيجي اندستريال واول استراتيجي هي لاندسترياليزاسيون بار سوبستيتيوشن اوز امبورطاسيون. وهاد لا استراتيجي الهدف منها هو التعويض ديال السلع اللي كتجيبهم الدوله من على برا بالسلع اللي كيتصايبوا محليا. والدور ديال الدوله هنا كيكون هو انها دير لانفيستيسمون وتشجع على لانفيستيسمون ولا بروتيكسيون ديال هاد لي زاندستري حتى يوقفوا على رجليهم. وملي يوقفوا على رجليهم وتولي الدوله تحقق الاكتفاء الذاتي ديالها كيولي عندها لا بوسيبيليتي انها تولي دير ليكسبورطاسيون. ومن لي زانكونفينيون ديال هاد لا استراتيجي انه كتحتاج لواحد التدخل مستمر ديال ليطا au niveau ديال l'investissement ou la protection ديال هاد les industries. ثاني استراتيجي هي l'industrialisation par industrie industrialisante. وهنا الدولة كتحاول انها دير l'investissement في des industries de base واللي كيكون عندهم واحد l'effet d'entraînement على les autres industries. وهاد لا استراتيجي الهدف ديالها هو ان الدولة ديفلوبي لا بار دو لاندستري في لو بي بي ديالها. هاد لا استراتيجي حتى هي كيكون عندها دي زانكونفينيون ومن لي زانكونفينيون ديالها ان لي كو دانفيستيسمون كيكونوا غاليين بزاف والدوله كيخصها تجيب لا تكنولوجي نيسيسير من على برا وتقد حتى انها تسلف من على برا باش تقد دير هاد الانفيستيسمون. ثالث استراتيجي هي لاندسترياليزاسيون بار بروموسيون دي اكسبورطاسيون ولا اللي كنسميوها لاندستري بار سوبستيتيوشن اوز اكسبورطاسيون. وهنا الدوله كتحاول في بلاصه ما انها تصدر دي برودوي دو فيبل فالور اجوتي تبدا تصدر دي برودوي ا فورت فالور اجوتي باغ اكزومبل تصدر دي ماشين تصدر دي فواتور. وهذا الشيء تقد توصل ليه بالتشجيع ديال لي زونتربريز وانها تقدم لهم دي سوبفونسيون ا ليكسبورطاسيون باش ينقصوا من لي كو دو روفيان ديال لي برودوي ديالهم وتولي عندهم تنافسيه في السوق الخارجيه. ومن لي زافونتاج ديال هاد لا استراتيجي هو ان الدوله كتطلع لي زيكسبورطاسيون ديالها وهذا الشيء كيكون عنده تاثير على لا بالونس كوميرسيال ديالها واللي تقد تولي اكسيدونتير. وبما ان لي زيكسبورطاسيون كيطلعوا فالدوله كتولي تدخل اكثر ديال الدوفيز وكاملين كنعرفوا الاهميه ديال الدوفيز بالنسبه لليطا. باغ كونطخ هاد لا استراتيجي ما عندهاش غير دي زافونتاج ولكن عندها حتى دي زانكونفينيون. وهنا نقدروا نقولوا انه الدوله تيلمون كتعطي الاهميه لي زيكسبورطاسيون فهي كتنسى لا برودكسيون ناسيونال وكتولي كتنيغليجي لو مارشي انتيريور وكتولي الصناعه ديالها كامله كتمشي على برا. وهنا نقدروا نقولوا انها كتحرم لو كونسوماتور ناسيونال من لا كاليتي ديال لي برودوي كي ريبوند او نورم انترناسيونال. نمشيو لي استراتيجي اغريكول اللي كيتكونوا من جوج ديال لي استراتيجي. اول استراتيجي غادي ندويو عليها هي لا استراتيجي دو لا ريفورم اغرير. هاد لا استراتيجي سو باز سور لا ريديستريبيوشن دي تير
والهدف منها هو توزيع الأراضي على صغار الفلاحين باش ما تبقاش واحد الفئة قليلة هي اللي مسيطرة على الأراضي الفلاحية. ثاني استراتيجي هي لا ريفولوسيون فيرت، وهاد لا استراتيجي هي فاش الدولة كتحاول دير مكننة الإنتاج ولا لوتيليزاسيون دي تكنيك اغريكول ديفلوبي في المجال الفلاحي واللي كيخلي لا برودكسيون و لو روندمون يكبروا. هنا كنكونوا سالينا هاد لا بارتي ديال لو ديفلوبمون. نتلاقاو في لا فيديو الجايه اللي غادي ندويو فيها على لا موندياليزاسيون.